نازحين من أهالي الحراك. الحراك جمعة درعا لا تحزني، إن الله معنا. 24/8/2012. سولفونا يا جماعة، شو صار معكم؟ سولفونا، شو في جوا؟ سولفوا واحكوا. تخريب، دمار كامل. سولفوا. دمار كامل، حرب. فرجوا العالم شو قاعد بيصير جوا. حسبنا الله ونعم الوكيل. ما خلوا لنا شيء، احنا حرقوا لنا دار، نطلع بلباسنا اللي احنا فيه وبس. ما خلوا لنا شيء. دمار الشباب والله العظيم بالطرقان. الشباب رحنا على غرفة لقينا 13 شاب مكومين تكويم. الشاطر اللي راح يدور على اللي إله. احنا رحنا ندور على ابن اخوي، قالوا لنا مش معه، محروق على طريق ازرع. قاعدين بحفروا بالكتيبة وبحفروا وبدملوا، بحفروا وبدملوا شمال هون. نناشد كل ضمير حي، نناشد العالم الإسلامي. 13 شاب مكومين كلياتهم على بعضهم. حسبنا الله ونعم الوكيل. يدور على اللي إله. في بالقرية حرق حرق، ما بقتلوه قتل، بحرقوه. وفي بالسكاكين، كل واحد قتله شكل. وعلى الله.